تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى عدوانك نفسي؟ وحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكر ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، هزمت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعل الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي أنا قابل. فليخدع وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى الوراء سريعا جدا. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلبي؟ إلى متى يرتفع عدوي عليا؟ انظر واستجيب لي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد انتصرت عليه. الذين يحزنونني يتهللون، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. بارك يا نفس الرب وكل ما في بطني، بارك يا نفس الرب ولا تنسي كل حسناته، الذي يغفر ذنوبك، الذي يشفي كل أمراضك، الذي يفدي من الحفرة حياتك، الذي يكللك بالرحمة والرأفة، الذي يشبع بالخير عمرك فيتجدد مثل النسر شبابك. إليك رفعت عيني،
يا ساكن السماء، هما مثل عيون العبيد، مثل عين الأماء، كذلك أعيننا نحو الرب حتى يتراءف علينا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فأننا كثيرا امتلأنا هوانا، وكثيرا امتلأت أنفسنا. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب اسمع صوتي، لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت تراقب الأسام يا سيد فمن يقف، لأن من عندك المغفرة، إن انتظرتك يا رب انتظرت نفسي. أكثر من المراقبين الصبح، أكثر من المراقبين الصبح، لأن عند الرب الرحمة، وهو يفدي إسرائيل من كل أسامه.